انا اسمي رانيا، مهندسه، مهندسه الكترونيكس. والدي ووالدتي ربنا يديهم الصحه. يعني بقى لي فتره، يعني انا والدتي عندها في حدود 74 سنه ما شاء الله، ووالدي عنده حوالي 82 سنه. المعاناه بدات من اول ما ابتدوا ان هم بعد ما هم الاثنين كانوا بيشتغلوا طلعوا معاش. اولا احنا في المساكن القديمه كلها في مصر اللي هي ما فيهاش اسانسير، فطبعا ده مع الوقت بقى فيه هدك جامد جدا، مشاكل جامده جدا، صعوبات في ان هم يتحركوا او ان هم يطلعوا وينزلوا. المشاكل اللي بتقابلني في رعايتهم، اولا ان مفيش تهيئه، ان انا دلوقتي هم ما بقوش يقدروا، يعني والدتي ما تقدرش تتحرك خالص، بقت قاعده على كرسي متحرك. المشاكل من ناحيه الحركه، ان هي الاماكن، حتى اماكن حكوميه مثلا اضطرينا في وقت ان احنا نعمل توكيل، ان احنا ننزل وننقلها او تروح او حد يطلع لها، في مشاكل يا اما فاينانشال صعبه جدا، يا اما بتحتاج مجهود ووقت كبير لو انت مش هتقدر تروح المكان ده، وساعات بيبقى مضطر ان انت تروح في بعض الكيسز يعني. وفي حاجات تانية ان لا، يعني انت في الاخر لازم تديل، يعني مثلا حتى لو انت حتى يعني من ناحيه الترفيه ان انت توفر لهم انهم يروحوا مكان او كده، في صعوبات جامده جدا. واقصاها هي حته ان انا لو حد بكرسي متحرك ازاي يتنقل من مكان لمكان. العربيه المجهزه كنوع خدمه، حتى سواء قطاع خاص بفلوس او من غير فلوس، انها تكون متوفره، ان انا اقدر انقل حد بكرسي متحرك من مكان لمكان. دي حاجه. الحاجه التانية وعي بقى، مساله مشكله وعي عندنا كلنا، مش يعني من زمان، ان احنا كابناء ان احنا لازم نبقى فاهمين ان انا مش المفروض ان انا عشان اريح مامتي وبابايا ان انا اقول لهم لا اقعدوا لا كده. بالعكس، النشاط البدني والحركه مهمه جدا، سواء مشي او غيره او غيره. النقطة بقى الثالثة اللي هي أنا شايفاها أساسية، الحتة النفسية للأب والأم في السن ده، إن مفيش نشاط يشدهم. يعني أنا والدي ما شاء الله عنده صحة ويقدر يتحرك، بس مشكلته إنه مفيش حاجة يعني يعملها. عدد النوادي أو الأماكن أو الأكتيفيتي المتاحة ليه في سنه قليل جدا، وشبه معدوم. يعني هو حتى حاول يشتغل بعد ما طلع معاش ويقدر يشتغل، بس ما لقاش حاجه حتى مناسبه، مع ان هو ممكن جدا يشتغل في حاجات كتير او يتعامل زي نوع من النشاط، حتى ولو مش هنقول بفلوس، بس تبقى حاجه رمزيه، لكن هتساعد جدا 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 ان الناس دي تعيش وتحس انها عايشه، مش مجرد ان احنا ناس كبار يعني يقعدوا ياكلوا يشربوا يناموا. لا، هو يقدر يدي، وعلى فكره ده اللي هيخلي صحته احسن، هيخليه يتحرك اكتر، والحاله النفسيه هي هتخليه افضل. المشاكل بقى الأخيرة هي في الرعاية الطبية، ودي ان احنا بنعاني لحد كبير ان انا نلاقي حد يكون دكتور فاهم او كويس يقدر يجي لنا البيت، لان احنا ساعات بنتعرض للموقف ده كتير، وللاسف ما هواش السيستم عموما مش مهيئ قوي لده. فبلاقي صعوبات جامده من ناحيه الفاينانشال، ومن الناحيه صعوبات في اللوجيستكس وفي الوقت وايفورتس وحاجات كتير وترتيبات كتير، وان انا الاقي حد يرعاهم مؤهل ان هو يرعاهم واثق فيه ان هو يرعاهم بالرعايه الكافيه. دي مشاكلي اغلبها. يعني احنا الثلاثه تقريبا حياتنا اتغيرت في محاوله رعايتهم. يعني انا اضطريت في وقت ما ان انا عشان ما اكونش، لان كان شغلي بعيد عن والدي ووالدتي، ان انا اسيب الشغل اللي هو الفول تايم وابقى بشتغل فريلانسر او من البيت او كده عشان اكون قريبه منهم. عشان مثلا اوفر لهم مكان بيكون فيه اسانسير ونسهل الحركه عليهم، اضطرينا ننقل لمكان بعيد، وده عبء مادي، عبء اغير حياتنا كلها عشان نقدر. طبعا احنا نوت ريجريتنج يعني، بس احنا الفكره كلها ان احنا ده يعني شكل في حياتنا تاثير مش قليل، صعب جدا. وساعات ان احنا بنقعد بفترات طويله جدا من حياتنا، جزء كبير جدا من حياتنا، عشان نحل مشاكل اكتر من ان احنا حتى نقعد معاهم ونراعاهم ونساعدهم بوجودنا. فاحنا بقينا الوقت ده بدل ما احنا نوجهه ليهم، لا احنا اكتر حاجه ان احنا قاعدين بنحاول نحل مشاكل لوجيستكس ومشاكل اكلم دكتور مين، طب ادور على مين، طب احاول انقل، طب عشان اروح لهم، انا عشان اروح لهم المكان اللي هم بقوا فيه دلوقتي انا ماديا بقى مكان بعيد جدا عني، وفي نفس الوقت عشان انقلهم او كده ده صعب جدا. فده سبب لي مشاكل ليا ولاخواتي في حياتنا عموما. يعني احنا وصلنا فعلا لمرحله ان احنا بقينا
عشان انا مشغوله ومنهمكه تماما في تفاصيل كتيره جدا ومشاكل ملهاش عدد في رعايتهم الرعايه البدنيه، بقت الفكره ان انا اقعد معاهم وارعاهم نفسيا بقت فكره مش مش متاحه، وبقت نوع من اللكشري انا مش عارفه اعمله. يعني انا عشان الاقي وقت ان انا الوقت اللي انا رايحاه بشوف ده وبشوف الادويه وبشوف مش عارفه ايه وبشوف ايه، وفي الاخر الاقي نفسي ما عادش معاهم واتكلمنا وضحكنا يعني ودي اكتر حاجه فارقه يعني. جزء كبير من اللي انا يعني اللي احنا شايفين اللي هيفرق في حياتهم كواليتي اوف لايف للناس الكبيره ان انت توفر لهم حاجه باشن بالنسبه لهم. الحاجات دي مش لازم تكون يعني يعني ممكن ليها صور كتير، ممكن تكون نادي ثقافي، ممكن تكون مكان يقروا فيه، ممكن يكون مكان يتجمعوا حتى فيه يشاركوا خبرات، بس وجود هدف يعني وجود حاجه يسعوا لها حتى ولو كانت بسيطه، ده في حد ذاته هيستهلك جزء كبير من الشغف عندهم والحب ان هم يعملوه، فهيخلي لحياتهم معنى تاني. ان انا في الاخر لما يبقى عندي كوز هدف انا رايحه له، ده بيغير حياتي 180 درجه. لان اكتر مشاكل ودي شفتها من ناس كتير ان في السن ده هي الاكتئاب، ان انا الاقي حياتي ملهاش معنى. يعني انا الديلي لايف بتاعي ماشيه بسيستم واحد ومفيش حاجه انا بعملها عشان انا مبسوط ان انا بعملها غير ان انا just chatting which is not يعني the best practice for me to do. فالنشاط هنا مش شرط يكون نشاط بدني، مش المفروض يكون جيم، بس مش شرط يكون نشاط رياضي تراك يمشوا فيه، وان كان على فكره وجود تراك ووجود مكان فيه زرع مخصص ان الناس دي تقدر تمشي فيه ده في حد ذاته جميل وهيديهم روح حلوه. لكن انا قصدي فكره النادي، وفي على فكره في انا اعرف ناس في زي ونوادي مسنين في تجربه موجوده فعلا بس مش منتشره، وبيروحوا رحلات، وفعلا انا اعرف ناس فيها شبه حياته مختلفه ككواليتي مسنين عن حد جاست قاعد في البيت ما بيعملش اي حاجه. فدي بتفرق كتير جدا في حياته. هو طبعا من الحاجات الاساسيه برضو اللي احنا بتقابلنا ان المسنين عموما سنسيتيف جدا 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 لفكره ان الشارع احنا ممكن عادي نستحمل رجه، نستحمل مشاكل. انا والدتي في وقت ما كنا ناقلينها بالاسعاف تعبت من عربيه الاسعاف، لان الشوارع عباره عن يعني دروبس كتير، ابس اند داونز، فده بيعمل رجه بتاثر على مخهم، وهم تحملهم للحاجات دي بيبقى اضعف كتير قوي من ناس تانية صحتها افضل. فانا والدتي تعبت اكتر ما تعبت منها كانت رايحه المستشفى، تعبت من عربيه الاسعاف نفسها. فالشوارع للاسف مش مهيئه، الارصفه مش عاليه جدا، وحتى لو انا يعني انا ما كنت بمشي مع والدتي ايام ما كانت بتقدر تمشي، لا كان بتبقى صعوبه جدا احنا نطلع رصيف. والدي دلوقتي ربنا يديله الصحه بيقدر يمشي، بس مثلا لما بيبقى فيه رصيف عالي بيبقى عايز حاجه يسند عليها ومش قادر يطلعها. فالحته دي مش مراعاه فيهم. لازم يكون في حاجه تراعي الحته دي في الشوارع، في الانفراستراكشر، حتى في الاماكن الحكوميه اللي بتقدم خدمه للمسنين نراعي ان ده مكان بيقدم خدمه للمسنين، فلازم يكون مؤهل لده من ناحيه انفراستراكشر، من ناحيه مكان ادمي، من ناحيه طلوع يكون سلالم بسيطه، او حتى يبقى في رامب عشان لو حد عايز يبقى بكرسي متحرك يطلع وكده. كل ده هيفرق كتير جدا في حياتهم يعني.